الحكاية دلوقتي تبدأ لما فتحت عينيا، معرفتش اشوف كويس بس حسيتها هي هنية غير عادية طالعة منها ليا، مشاعر غير عادية ما هي ام الست دية. وتاتا تاتا كبرت، مشيت واتكلمت، وقعت واتألمت بس عمري ما سلمت، ما انا في حضنها نمت. حضنك يا امي كانت ضمتها ليا بامان الدنيا دي. كبرت كمان شويه ودخلت ابتدائيه، علمتنا اصوم واصلي والادب والتربيه بطريقه سهله ليا ما هي ام الست دي. دخلت الاعداديه كانت صعبه عليا، معايا واحده واحده في المذاكره والتربيه، ربتني على المحبه والعشره والحنيه. كبرت كمان شويه وجه وقت الثانويه، مذاكره وامتحانات ودروس ومسؤوليه وتعب ليل ونهار لازم تخاف عليا. قلتلكوا قبل شويه ما هي ام الست دي، وخلصت الثانويه ولسه في الكليه. كبرت معايا طلباتي بس في مسؤوليه، الرك على التربيه لو كانت 100 100 هتبقى 100 100. انا لسه في الكلية وحياتي زي ما هي، بس حبي ليكي زاد يا اجمل ما شاف عينيا. والله ما عارف اوصف ولا اعبر اللي فيا من محبة وتقدير واحترام وانسانية. انا جاي ابوس ايديكي وادعي يا رب ليكي، سامحيني لو غلطت او في يوم اتطولت ونسيت في يوم مقامك وعملت فيها كبرت. عارف انك نسيتي حاجات عدت عليكي، سامحتي 1000 مرة ما هي حاجة مش بايديكي. اول ما كنت عيل لحد ما اكون كبير هفضل طول عمري فاكر وشايل الجميل. ربي يخليكي ليا تدعيلي كمان شوية يا احسن واجمل ام في كل الدنيا دي.